السلام عليكم متابعينا ومشاهدينا الكرام، الاخوان ديالنا والاخوات واللي شاف، نتمنى يكون كلشي بخير وعلى خير. الامهات ديالنا ما نساوهمش، تحية كبيرة. اليوم جبت لكم واحد الفيديو خطير، موضوع ديالو الميلفي. علاش هاد الميلفي هادي كتجيب هاد القوام هذا وكتصبر واحد المدة اللي هي طويلة مقارنة مع الميلفي الاخرى اللي كتشاهدوها، كتجي المذاق ديالها مزيون وزايد qualité، ولكن ما كتصبرش فحال هاد الميلفي هادي اللي كتباع عند البقال اللي هو الحوانتي. بينما هادي لا، هادي ما كتصبرش، هادي كتصبر. شنو الفرق ما بين هادي وهادي؟ بغيتكم تقولوا لي شنو هو الفرق غير ما بين هاد جوج الميلفي، هادي الحوانتي وما بين هادي ال pâtisserie، حيت هادي كتخدم مواد زايدة كيميائية وغير صالحة للإنسان، حاجة باينة. بينما هادي لا، هادي كتخدم بجودة 100% مزيانة. وهادشي فقط للتنبيه، بغينا كنشجعو على الحاجة اللي تكون مزيانة للإنسان، صحية 100%. والآن الكلمة لأمنية ابنتي الجميلة الغالية. السلام عليكم إخواني أخواتي الكرام، بغيتكم تقولوا لي شنو الفرق بين ملفي الحانوت وملفي ديال pâtisserie، حيتاش mille-feuille pâtisserie ما كتبقاش نهار كتحماض، وملفي الحانوت اتركوا لنا الجواب في التعليق، الله يرحم لكم الوالدين، وما تنسوناش بخالص الدعاء. سلامة، نتلاقاو إن شاء الله في فيديو جديد غدا. مع السلامة إخواني أخواتي الكرام. أصدقائي ما تنسوش متابعة في القناة، وشكرا لكم جميعا. أشكركم على تعاليقكم وشكرا لكم جزيلا. هذه الحلوى لذيذة.